واحد منشول وراد يقول الدنيا باردة، شو يقول؟ باندا. متى تزقزق العصافير؟ غير انا قلت لك بالثلاجة. لحظة، واحد يطفيها يا جماعة، ترى راح تحترق. 24 بوصة، وهاي بوصة صار 25. قصة السبايكي تعبر عن جيلها. يلا. إذا ردت تسوي معجون، شو تسوي للطماطة؟ مرد مرد. صفقولي. إلى شفتين جل الله صاغهما على مهلي وقال خلقت.